الإخوان السلام عليكم وهابي سان باتريكس داي. اليوم العيد عندك الأريش والميريكا كانوا تحتفلوا به، فلهذا هابي سان باتريكس داي. والمروكي تا هو تيحتفل بها. عرفتي علاش؟ لأن منين العرب طريق بن زياد وطبقته هجموا على اسبانيا، الصبليون هربوا ومشاو لإيرلندا، خافوا من المسلمين، فهمتي؟ فهذا المروكي تيقول بأنه تا هو من إيرلندي. ايوا ما نعرف. فلهذا اش غنديرو لكم واحد الماكله خفيفه ديال الطلبه وديال الكلاب ديال بامبي. كبده ديال البقره. البقره ماشي الضحيه الاخرى، البقره غادي نديروها لكم دابا، غادي خفيف وظريف. اولا غادي نستعمل الزيت العود. كاينين شي بعض الناس يقول تيبغيو يفهموا، تيقول ما طيبش بالزيت العود. ايوا هذيك شويه ناحيه الزيت العود غالي، فهمتي؟ معليش. هاو غنطيبو به دابا. غادي نشعلو الفورنو هو شويه عندنا هنايا. هاو نكبو الزيت. هذه الماكله ديال الزوفريه اوفريه ما زوفريه لا. فلهذا غادي نبداو خفيف وظريف، فهمتي؟ ها هي البصله عندنا، غادي نلوحو البصله بالخف. صوتي لي زونيون، لا ماشي صوتي تلاح في لابيسين، لا ديك الصوتي الاخرى. غنديرها بحال هكا، شتيها؟ نحيدها شويه ونديرو البصله. وغادي نديرو الفلفله حلوه والثومه. هاهي الفلفله حلوه والثومه. دابا غادي نديرو الكبده. ها هي الكبده قطعه، ها هي ماشي كلها، الاخرى غادي نديرو بها حاجه اخرى. ها هي غادي نديرو الكبده هنايا. وغادي نجبد العود باش نحركو. هانتوما تشوفوا تشموا الريحه، فهمتي؟
هذا ديالي الكمون، التحميره، سكينجبير، كزبر، اسمو كمون، هو تنديرو هنايا. ومن بعد نعملو الكونكاس، المطيشه مقطع كلشي شتي هنايا، ها هي غادي نخويها هنايا. وغادي نديرو الملحه، شوفوا الملحه ديال الهيمالايا، ولا ما عندكمش عملوا الملحه ديال الاطلس الكبير ولا الصغير. انا غندير شويه البزار، وما نساوش القزبر. القزبر ها هو غادي نقطعو، ما نقطعوش بزاف باش ما يحييش لي داك الاروما، داك البنه ديالو. الا قطعتيه بزاف غادي يمشي. ها هو ونلوحو هنايا. كاين اللي تيعمل شويه عصير العنب، وكاين اللي ما تيديرش، كل واحد على الذوق ديالو. انا ما نديرش العصير العنب لان عصير العنب شعبانه ماشي مزيانه. ولكن غادي ندير واحد النقطه ديال الخل، شويه الخل، هذا واحد جوج ثلاثه صافي سهله. هانتوما هيا خفيف وطفي عليها. ايوا قول بسم الله ملي نجيب لكم التفصيل. واحد قال لي غادي يمشي لطماريس ياكلها، قلت لي طماريس ريبوا لهم القهاوي مع الصباح، صبحوا عليهم تما ريبوا كلشي كاع دوك القهاوي. قال لك الملك العمومي، دابا عاد قالوا بانه ملك عمومي. حنا ضرب بوعزل كاع دوك القهاوي كانوا مستعمرين من بكري ريبوهم في هاد الصباح. ايوا واش غادي يعطيهم بديل الله يعلم. سقسي هذاك اسمه المهداوي، هذاك هو اللي تيعرف بديل، اما ما نعرف والو. بحال هذوك القهاوي الا بغيت تمشي تاكل هاد الكبده في تماريس ما عندك فين تاكلها، القهاوي كاع ريبوهم. عم بحرك هنيت في البحر عم. وهذه تنخليها للمراكي باش يمسحها، لحد قالك فيها البنه. هذه ما تيدير ملي يجي المراكي دابا حتى يجي يعاوني يغسل لي المواعن، نخليه يمشي يمسحها بالخبز. تعجبو داكشي البنه. قال لك ملي كنجي خالته تطيب تعطيه تعطيه القليل الحسن. هاي شتيها غادي نخليها لها. ها انتم اخوتي دابا اللي خصكم هو واحد الكاس ديال هذا.
أنا ما نشجعكم، ولكن هذه ها وشوية نص محرشة ولا شوية تاع الكومير. كومير يخرج من الكومير واش تا هاهي. اما نص محرشة ولا كومير وكل مع راسك واشرب، فهمتي، ولا اشرب الماء، ولكن تهيدي استعمل بابادوم. يا بابادوم هذا شتو وحط فوق شويه الكبده وكلها بابادوم. الا كنتي ما بغيتش تاكل الخبز استعمل هذا. دابا هذا الكبده، دابا غندير لكم وحده اخرى الكبده، ولكن تقول لها ستروغونوف. هذه ديال كاين اللي تقول ديال لا هونغري، اللي يكون واحد اش يقول، انا ماشي سوقي، راني طيبها اما فاصون. الكبده العام فهمتي. اش غنديرو؟ غادي نحيدو هذا من هنايا ونشعلو هاد المقله، و اون ميم طون غادي نديرو الروز البسماتي، شويه ديال الروز تمشي معاها. ما ننساوش الملحه. هذه غادي نشربها بالبعد، غادي نخليها في الفريجيدير، اللي ممنوع الشرب في الكوزينه، ممنوع. دابا غادي نديرو كاين هو نورمالمون سي لو بوف ستروغونوف، الفيلي اون جوليان بالبصله ثومه، وفي الاخر تدعم الكورنيشون. دابا حنا غادي نديرو هادو، ها نتوما تشوف، غادي نديرو الزيت العود، هو ماشي من العود، هو مصوب من الزيتون، غير هما تيقولوا له الزيت العود، علاش ما عرفتش. ها هو غنديرو دابا الروز، نحركوه تشوف هنايا اش عندنا. عندنا البصله، عندنا الفلفله بوافرون روج، وعندنا لو شامبينيون، هاو محيدين القشره وقاطعو شتي، محيدين ديك القشره الفوقانيه، ها هو. ايوا اللحم كله هنايا، فهمتي، ها هما. وعلى بسم الله. وما ننساوش الثومه، انا تعجبني الثومه، لان الثومه مزيانه للقلب. الا عندك القلب ما عندكش الثومه يشتيها، فيندو الثومه.
وهذا الليفان مقطوع اون جوليان، غادي ندير عليه بابريكا. هالا، وغادي نحركها بيديا. قال لي واحد باني، لا سينجي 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 سينجي. ها هو دابا غلفناها. نورمالمون الا عندك شي خلفيه الميكا، دوك الميكا ديال لاكلاص خاويه، خشي هذا في الميكا ولوع عليه حميره. كاين اللي تعمل شويه الفرينه تيغشو، انا حتى الغش، لانني غنطيب راسي. كنت غنطيب شي واحد اخر اللي كيفاش قضيه ما فهمتيش. فوالا دابا غادي نديرو دابا غادي نلوحو هذا الفوق. كاين اللي تيطيب الكبده بوحدها عادي خلطها مع هذاك، كل واحد يتعلق من الكرون. هانتوما كيما كتشوفو ها هو اتر على خاطرو، فهمتي. ومن بعد نورمالمون تدير لو فان عصير العنب، ولكن حنا ما نديروش عصير العنب. باش نديرو غادي نديرو الخل، شويه الخل، فهمتي. ايوا هذا الفاروج. وكاين اللي تيديروا الكول، ماشي كونياك، براندي. وكل واحد واش يدير. انا تنديرو بهذا. ولكن ما بغيتش قدامكم حتى شعبانه تنحشم لكم. تنمشي للجهه الاخرى وندير اللي عجبني. واش فهمتي ولا ما فهمتيش؟ الناس كتبوا لي ولا كتبوا لك في البار، قال لي قول لهم لان ديك في كيك غادي نديرو فيها، نزرعو فيها الكيف. الجزائري قال واحد زرعوا فيها البنان، حتى دابا عاد تفكروا فيها. علاش ما فكرتوش فيها دابا؟ حنا نديرو لهم على ضدهم، غنديرو فيها الكيف باش يولي ساهل يدخل عندهم. حنا قنناه. غير داك الصهيوني بالكيران هو اللي ما بغاش، لان هذا كذاب كذاب، هذا كذاب تيكذب. مازال ما حمل هذيك اسمها الوقيحه. نحيدو الكشكوشه من الروز. نحيدوها.
البوشطة هو هذاك. ما نطيبوش بزاف لأن ها هو شتي دابا غادي نزيدو عليه شوية الخل. وما ننساوش اسيزوني وكاين اللي تعمل السودانيه تشيز هذاك على الكول ديالك. هانتوما تشوفوا دابا غنزيدو لاكريم. لاكريم ها هو شتيه وغادي نزيدو شويه ديال التحميره. ونزيدو شويه الكريم من الفوق. فوالا دوبل حتى سخط دوبله دوبله. الروز هو طاب. نعم الروز طاب. وعليه وبسم الله نشربوا واحد شويه القهوه. غادي نشدو شويه ديال البيرسيل. كاين اللي تيبغي يدير القزبر، انا غندير البيرسيل هاد المره فهمتي. ها هو تيقولوا لي بديك سبيك انجلش كيرلي بارسلي. وفي المغرب عندنا ديك الجزيره اللي خدوا لنا نص مليون، اللي جروا علينا نص مليون منا عقلوا عليها ما اسمها ديك الجزيره اللي اسمها بارسلي ايلاند اللي قدام المغرب، قدام المغرب وسط مليون مستعمرينها. ها شتي على دوله هانتوما. ها هو القزبر ماشي بارسلي بيرسيل ها هو. كل كاين ها هو. هانتوما هذا الفوا دو فو لو فوا دو لا باش كاو هو نورمالمون الفوا دو فو، ولكن الفوا دو فو فين تلقى عند الترك. انا كيما ندير فوا ديال دانيو ولكن ما عندهمش. ها هو عملتو ستروغونوف. هادي لا فيرسيون الرخيصه ديال فيلي دو بوف ستروغونوف. جوجلوها ولا بغيت نكتب لكم السميه نكتبها لكم شنو هو. ها هو وجناه اللي تمشي مع لوري لوري. ها هو لوري
تشد شويه اللوري، صفي من البول الاول وحطو في الطبسيل وحطيت له هذاك، وانت يا وين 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 وين. دابا غادي نديرو الماكله تراديسيونيل ديال لي زيرلاندي، اريش ستو. اريش ستو غادي نبداه معاكم هنايا وغنطفي عليكم وغادي نرجع من بعد. ها هو شتي اريش ستو، لان ايام الحزقه اش كاين تيديرو؟ تيشدو العنقره ديال الغلمي، يعني هي رخيصه، العنقره ديال الغلمي تيطيبوها بالبصله والبطاطا. حنا غادي نديرو مع البصله وغادي نطيبوها في الماء، ما كاينش عندهم الزيت ديك الساعه، الزيت غالي. حنا غندير شويه زيت ولكن بلا ما تشوفوا نتوما. ها هو شتي هذا العنقره ديال الغلمي ولا المطن تاع الموتون. هو غادي نخليو هنايا، غادي نديرو معاه البصله. ها هي شتي البصله، نزيدو معاه البصله وها البطاطا. شتي البطاطا من بعد هي نقيه، غادي نخويها فيه من بعد صافي. هذا هو اللي اريش ستو، غادي في هذا النهار تيطيبوه كاع لي زيرلوندي. هذا غندير شويه الملحه، الملحه لابد. البزار ديك الوقيته البزار ما كانش موجود، فهمتي، ما كانش موجود لأنه غالي. دونك حنا عندنا البزار، عندنا رخيص. دابا هادي لا طراديسيون صافي. هادشي تيديرو وتيعملو معاها شوية الباسلي. ها هو البيرسيل شتيه، وتيخليوه يطيب، ومن بعد تيديرو البطاطا وتعملو كي اللي يعمل الكابيج الشوب، فهمتي. فلهذا الاخوان تنتمنى لكم بان قال لي واحد طيب الحريره. ايوا انا غنمشي نطيب الحريره نمشي نشريتها. كاليفورنيا جاردن حريره هوم ميد اوتانتيك ريسيبي. هذه ما كملناش 76 بانس. فلهذا الاخوان كان معكم الشيف تشوميره، طيب لكم الكبده ومطيشه ديال الزوفريه، وطيبت لكم هذا ستروغونوف، فوا البوف ستروغونوف بالبصله، بوافرو احمر، تومه، شامبينيون. وكاين اللي تيدير فيها لا ديناميك كي تعمل لي كورنيشون. الكورنيشون ما عندي غنوريهم لكم، فهمتي. ها هو الكورنيشون. ومنين مشيت نلقى الكورنيشون لقيت التمر من السعوديه، باش مع الحريره ملي تنكون صايم بالليل. فلهذا غنودعكم ومع السلامه وبقيتوا على خير. صافي كيما قلت لكم هذا لي كورنيشون تنقطعوه اونجيليان وتلوحوه فوق الروز باش ملي تمشي تاكل هذا تكون شويه حار مع لي كورنيشون تجي سويت نساوه، فهمتوا. كان معكم الشيف شكون
كان معكم الشيف تشوميرا في سان باتريكس داي. جويو سان باتريكس داي، هابي سان باتريكس داي، و باتريكس داي سعيد وشويه. السلام عليكم، الله يعاون.